عاد بوراس اش يقول؟ أعطينا بماذا هي الصحراء مغربية قبل 75. طيب الارض ديت مغربيه وتسنى سيدي، انا اللي غادي نجاوبك اليوم، انا اللي غنجاوبك، تسنى. دابا سمعني يا بوراس، واش عمرك سولتي راسك اش من رايه كانت ترفع فوق رمال الصحراء قبل ما تدخل اسبانيا؟ وشنو كانت العمله اللي كيتعاملوا بها الناس في الساقيه الحمراء والذهب؟ عرفتي علاش هاد الاسئله؟ باش غادي نجاوب هاد خونا الراضي الليلي اللي مازال عنده الجرأة وكيسأل على الصحراء قبل 1975 واش كانت زعما مغربية، وكيطلب الدليل. واخا سيدي، ايوا تبع معايا الكاسول، غادي نعطيك تفاصيل اللي هي بسيطة واللي ربما الأغلبية تنساوها وما تكلموش عليها، وهي مهمة بزاف حيت هي اللي غادي تبين ليك الحقيقة بالمنطق وبالتاريخ وبالجغرافيا، بعيدا على الخطوط اللي ترسمات في المكاتب ديال أوروبا قبل ما يسميوها قضية الصحراء. في هذا الوقت بالذات، يعني قبل 1975، كانت الصحراء جزء من المغرب، من طنجة حتى لموريتانيا. لكن خلينا نرجعوا خطوة اللور باش نفهموا القصة مزيان. المرحلة الأولى، المغرب قبل الاستعمار، قبل ما تطمع فينا الدول الأوروبية، كان المغرب مملكة كبيرة، كانت السلاطين السلطة ديالهم واصلة حتى للجنوب. والدليل الأول هو أن القبائل الصحراوية كانت كتبايع السلطان المغربي وكترسل ليه الوفود حتى للقصر الملكي بالرباط، وكانوا كيدعوا معاه في الخطبة ديال يوم الجمعة. لكن السؤال مهم هو شنو هو العلم اللي كان تيترفع في الصحراء؟ لأنه بيني وبينكم إذا كانت ماشي مغربية كخصنا نشوفوا راية وحدة أخرى هي اللي كاينة تما فوق الرمال الصحراوية. إذن فالراية كانت حمراء بلا نجمة، وهي نفس الراية اللي كانت ترفع في كل ربوع المملكة المغربية من 1966 حتى العام 1915. كانت كيرفعوها في القلاع، في السفن، في الإدارات، وكانت تعبر على الدولة العلوية الشريفة. لكن مع مرور الوقت بزاف ديال الدول المجاورة بحال تركيا مثلا وتونس كانت عندهم رايات حمراء حتى هما فيها هلال أو نجمة. حتى بعض الدول العربية الأخرى كذلك كانوا تيستعملوا هذا اللون الأحمر، هو اللي طاغي في الرايات ديالهم، واللي هو تعبير على القوة والشجاعة والدماء ديال الشهداء. واش يفرق المغرب الراية ديالو على باقي الرايات الحمراء؟ السلطان مولاي يوسف سنة 1915 غادي يصدر واحد الظهير سلطاني تأمر بإضافة نجمة خضراء خماسية وسط الراية الحمراء فيها 5 رؤوس متشابكة كتمثل أركان الإسلام ال5. إيوا دابا بالتاريخ عرفنا أن الراية كانت موحدة. غادي نمشيو دابا ندوزو نشوفوا العملة، حيت إلا كانت الصحراء ماشي مغربية خاص تكون عندهم واحد العملة خاصة بهم تيتعاملوا بها. واش متفقين معايا ولا لا؟ إذا العملة اللي كانت هي الريال الحسني والمثقال الذهبي، كانوا كيتعاملوا بالذهب، هي نفس العملة اللي كانت في البلاد كاملة من فاس حتى للداخلة، من طنجة حتى للقويرة. دابا أنا اللي غادي نطرح سؤال على أي واحد تيشكك في هذه القضية ديال الصحراء، إذا كانت نفس الراية ونفس العملة ونفس السلطان، فهموني كيفاش الصحراء ماشي مغربية. واخا دابا غادي ندوزو للمرحلة الثانية، المؤتمر ديال برلين، واللي كان ما بين 1884 و 1885. هنا غيبدا المشكل الكبير. الدول الأوروبية غادي يتجمعوا في مؤتمر برلين باش يقسموا إفريقيا بيناتهم بحال شي كعكة. فرنسا وإسبانيا العيون ديالهم تحطات على المغرب، والمغرب في ذاك الوقت كان باقي يعني من طنجة حتى لنهر السنغال. واش عرفتي اش وقع من بعد ولا لا؟ بدا الاحتلال بالتدريج، اسبانيا شدات الصحراء باش توصل للمحيط الاطلسي، وهنا الاحتلال الاسباني غادي يفرض العلم الاسباني والعمله الاسبانيه اللي هي البسيطه اللي كانت. غنتكلموا غير على هاد البلاصه هذه، المكان اللي هو الصحراء. لكن الناس يعني الصحراويين
ما تبدلاتش عندهم الهويه. القبائل الصحراويه بقاو كيذكروا اسم السلطان المغربي في الخطبه ديال الجمعه، وبقاو كيعترفوا بالمخزن، ما تبدلاتش عندهم لا عقيده ولا انتماء. يعني السؤال هنا، اذا كان الاستعمار رفع رايه، واش قدر يبدل ولاء الناس؟ الجواب هو لا. وهنا غتجي واحد المرحله واحده اخرى اللي هي ديال الاستقلال ديال المغرب. فاش المغرب خدا الاستقلال ديالو عام 1956 بقات الصحراء في يد اسبانيا. لكن ملي نادى الملك الحسن الثاني بالمسيره الخضراء في 6 نوفمبر عام 1975، واللي اصلا غادي تنظم استجابه لراي استشاري اللي صدرته محكمه العدل الدوليه لاهاي في 16 اكتوبر 1975، واللي غادي يتاكد وجود روابط تاريخيه وقانونيه بين المغرب ومناطق الصحراء. اذا في 14 نوفمبر تمت اتفاقيه مدريد بين المغرب، اسبانيا وموريتانيا. غادي تنسحب اسبانيا، الساقيه الحمراء غادي تولي تحت الاداره ديال المغرب، ووادي الذهب تحت الاداره ديال موريتانيا. هنا من بعد غادي تنسحب موريتانيا من وادي الذهب من بعد واحد الضغط عسكري من جبهه ديال البوليزاريو ومعها الجزائر. المغرب غادي يدخل المنطقه، وهذا الشيء كان عام 1979. المغرب غيدخل المنطقه وغادي يسترجع اقليم وادي الذهب بالكامل في 14 غشت 1979، وداروا واحد الاحتفال كبير وحضروا الوجهاء ديال القبائل الصحراويه في الداخله، وترفعت الرايه المغربيه من جديد، ورجعت العمله المغربيه اللي في ديك الوقيته كانت الدرهم، رجعت الاسواق ديال العيون في الداخله يعني في الصحراء. دابا غادي تسول راسك، الا كانت الرايه مغربيه والعمله مغربيه والبيعه مغربيه، واش باقي شي شك في المغربيه ديال الصحراء؟ التاريخ راه ما كيتبدلش بخط قلم ولا بكذبه سياسيه. اللي كان عنده السلطان والعمله والعلم راه هو المالك الحقيقي